عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. اليوم غادي نتقاسم معكم طريقه عمل واحد المسمنه كتجي مورقه على شكل ملفوي بالكريمه. وانتم كتشاهدوا معايا تجي واحد القرمشه رائعه. ندوزو للمقادير والطريقه ديال التحضير. هنايا كنحتاجوا ل6 ديال الكؤوس، ما يعادل كيسان نص كيلو تقريبا ديال الدقيق، ما يعادل 6 ديال الكؤوس ديال العنبه. عندي هنا 2 كيسان ديال الماء دافيين ديال العنبه، وعندي هنا السكر خشن، عندي 2 ساشيات ديال سكر الفانيلا، وعندي بيضه، وعندي معلقه صغيره ديال الملحه. وندوزو للطريقه ديال التحضير. هنا الدقيق يكونوا الكيسان البنات ممسوحين، ما يكونوش مبومبيين عامرين طال الفوق. وهنايا يكون مغربل دقيق، يكون دقيق نوعيه جيده باش تخرج لكم المسمنه مورقه بحال دايرين الورقه. الا كان دقيق مزيان كتخرج مزيانه. ونضيفوا معلقه كبيره ديال السكر سنيده، يعني السكر الخشن، وكنضيفوا معلقه ديال الملحه، وكنخلطوا هاد العناصر مزيان. ونضيفوا لهم من بعد 2 ساشيات ديال الفانيلا، وكنمزجوهم مزيان. عاد كنديروا بياض بيضه ونديروا الماء تدريجيا حتى نشوفوا شحال خلطنا بهاد 6 الكؤوس ديال الدقيق. شحال غنخلطوهم باش تجمع العجينه، شحال غنحتاجوا ديال الماء. وها نتوما معايا في الطريقه ديال التحضير. كنديروا الساشي ديال الفانيلا، 2 ساشيات، وكنمزجوا السكر والملحه وسكر الفانيلا مع الدقيق مزيان. ضروري من هذه العمليه حتى كيتمزجوا لينا العناصر مزيان. كنضيفوا عليهم بياض بيضه. كنديروا غير بياض البنات، وكنحتفظوا بالصفار تنديروه في شي حاجه. عفوا. وكنديروا القياس ديال الماء اللي غنجمعوا به تدريجيا. ما خاصش العجينه البنات تكون قاصحه، وما خاصهاش تكون رطبه تاني بزاف، تتكون لينه. احتاجيت البنات ل2 كؤوس ديال الماء. هانتوما خصهاش تكون قاصحه. هانتوما البنات احتاجيت غير 2 ديال الكؤوس الماء دافيين، ماشي من الروبيني. هانتوما العجينه كتجي هكا على هذا الشكل. كتحتاج لا دليك لا حتى شي حاجه. انا هي جمعتها مزيان. من بعد ما تجمعات كنحتاجوا البلاستيكه. كندهن العجين ديالي بالزيت مزيان بالزيت. كنديرها في بلاستيكه وكنخليها في البلاستيكه مده 10 ديال الدقائق.
مثلا البنات كنخليوها 10 ديال الدقائق ولا ثلث ساعه، وكنرجعو نحركوها واحد شويه. ها نتوما معايا نديرها في كيس بلاستيكي وكنخليوها ترتاح. من بعد ما خلينا العجين ديالنا يرتاح، هو قد ما خلينا يرتاح قد ما كتجينا مورقه. كندوزو نحضروا لا كريم باتيسير. هنا احتاجيت للسكر والحليب 900 سنتيلتر ديال الحليب، غادي نديروه في كاسرونه. غنضيف له 7 ديال المعالق ديال السكر، اللي ما كيبغيش الحلاوه بزاف ما يديرهمش. 4 5 6 7 المعالق كبار. ما عنديش هنايا البودرات ديال الكريمه، غادي ندير النشا، ندير 5 ديال المعالق ديال النشا. 1 2 3 4 5. هما البنات بومبي شفتوهم قداش. وغادي نمزج هاد العناصر مزيان. اما الزبده معلقه كبيره ديال الزبده و4 ديال الطروفه ديال الشوكولا بيض، الشوكولاط البيض حتى الاخر. عاد كنحتاج ليهم كنخلطهم ونمزجهم مزيان هاد العناصر. كنضيف لهم البنات عصير ديال الحامضه ومبشور ديال الحامضه. انا ما درتش سكر الفانيلا، غادي ندير غير المبشور ديال الحامضه والعصير ديال الحامضه غنضيفو ليهم، وغادي نديرو فوق النار وانتما معايا في التشريح. نضيفو ليهم المبشور ديال الحامضه كنحركو مزيان حتى كيذوب هذاك السكر. كنديرو فوق النار البنات، ندير العناصر كاملين كنبقاو نحركو تدريجيا على نار مهيله حتى كيتجمع معنا القوام. عاد كنزيدو الزبده والشوكولا ديال الزنات. ملي كتعقد الكريمه كنزيد عليها الزبده والفرماج، الزبده وعفوا والشوكولا. البنات بعد ما كنحيدها من فوق النار كنخليوها تبرد واحد شويه غير فوق بوطاجير على حراره المطبخ، تبرد شويه. ومن بعد عاد كندخلوها للثلاجه باش ما ديرناش ديك القشره الفوقانيه، كنغطيوها بالسلوفون وندخلوها للثلاجه. هانتوما البنات من بعد ما خلينا العجينه ارتاحت، شوفوا كيف كتولي رطبه وبحال الا مدلوكه، وانا ما دلكتها ما والو. قد ما خليتوها ترتاح قد ما تورق معكم، تجي غزاله البنات، تجي مرقه. انا دابا غادي نقطعها، نتوما شوفوا غادي نقطعها على 6 ديال الكويرات تيكونوا قياس واحد. العجينه البنات على 6 ديال الكويرات يكونوا متساويين. يكونوا متساويين البنات. هانتوما كنقلبهم حتى تلقاوهم كلهم تقريبا نفس القياس. هانتوما البنات
تنبقاو نقلبهم حتى تيكونوا تيبانوا لينا نفس القياس. كندهنوا سطح العمل فين بغينا نحطوهم. وها هما البنات الكويرات تاعتنا نفس القياس بستة، بيهم تيكونوا قد قد. كندهنوهم بالزيت وكنخليهم يرتاحوا. كندهنوهم البنات بالزيت، كنغطيوهم. ملي كندهنوهم بالزيت كنغطيوهم ونخليهم يرتاحوا مده ديال 10 ديال الدقائق. وكنغطيوهم اما بطابي فيلم اولا بلاستيك غذائي. وانتم البنات ضروري تندهنوا السطح العمل بالزيت مزيان باش تورق معنا. كنورقوها مزيان حتى تيولي سطح العمل كيبان من العجين. بالنسبه لبنات الكريمه ضروري ملي طيبوها تخليوها فوق، تخليوها على حراره المطبخ حتى تتبرد، عاد كتدخلوها للثلاجه. الا دخلتوها سخونه شويه كتربي لكم واحد القشره من الفوق. ما كاين ماشي مشكل الا لقيتوا القشره تديروا لها ميكسور، تحاولوا تطحنوها وتستعملوها. هانتوما البنات كتذوبوا الزبده كديروها مزيان في الداخل ديال العجين، كديروا على شكل مسمنه، كتطروها وتحطوها تعاودوا ديروا الاخرى نفس الشكل. كنحطوها على هذا الشكل. كندوزو نبسطو 3 الاخرين بنفس الشكل. هانتوما البنات كنديروا شويه الدقيق فاش نبسطو المسمنه ديالنا، هي شويه الدقيق البنات اللي كنديروا باش ما تلتصق ليناش في المدلك. انا غادي نديرها على شكل مربع كبير. نتوما الا عندكم الطاوه مدوره يمكن لكم ديروها على شكل خبزه مدوره كبيره. تكتروش الدقيقه البنات هي شويه باش ما تلتصقش معكم في المدلك.
وديما من طبيعه الحال كنبداو بالمسمنه الاولانيه اللي درنا وغطيناها. وغادي نديروها في طاوه مربعه وفيها بابي كويسون او ورق المطبخ ديال الطهي ديال الفرن. وما تنساوش البنات يكون الفرن سخون باش كتطلع مقرمشه. خاص ضروري الفرن يكون ساخن، تندخلوها ليه يكون ساخن ما يكونش بارد. خاص ضروري تكون العجينه البنات طالعه من الجناب، ضروري ديروا لها هاد العمليه. باش ما تخرجش لكم الكريمه، داكشي باش تنطلعوا العجين من الجناب باش كنلفوها مع الاخرى. ضروري البنات الا قصحت لكم الكريمه ديروها في ميكسور، ديروها في مولينكس ولا ديروا لها ميكسور وخلطوها مزيان. عاد كديروا اما الفرن راه تيكون ساخن قبل ما ديروا الطاوه تدخلوها للفران. خاص الفرن يكون سخون على 250 درجه او 300 درجه، وإلا كان فرن ديال الغاز يعني تسخنوه مزيان. باش ما تخرج ليناش الكريمه من الناس سميتهم العجين. هذوك الجوانب هكا باش ما تخرجش لينا الحشوه. عاد كنديروا المسمنه الاخرى وكنلويوها من التحت هانتوما باش ما تخرج لينا لاباط. ملي كنحطوا المسمنه الاخرى كنديرها البنات على هذا الشكل هكا وكنخشيوها من التحت هاد الاخرى. كنديروا لها هكا كنبقاو نلويو من الجوانب هكا لتحت. هانتوما البنات الى لوينا داك الجنب الاولاني كيف وريتكم كتجي الطريقه ساهله. هانتوما البنات كتجي ساهله. كنبسطوها من هاد الكراشي. كندهنوها البنات بالزبده اللي بقات باش كتجينا مقرمشه. كنقطعوها بموس حتى كنقيسو الورق لتحت، كنقطعوها مزيان.
كندخلوها للفرن البنات ونتلاقاو نتوما البنات من بعد ما طابت على نار مهيله. قلت لكم فرن ساخن على درجه 250 درجه حتى 300. كتاخذ في الطياب تقريبا ساعه قسمين حتى ساعه الا ربع. هانتوما كتجي قرميشه غزاله، شفتوها البنات كتمسها كتخرج الحشوه. هانتوما غزاله كتجي. نتمنى تجربوها البنات وكتجي مورقه. نتمنى تجربوها راه ساهله. ما تنساوش البنات تدعموني وديروا لي لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. الى فيديو قادم ان شاء الله مع وصفه جديده.